صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل bien. Bon، الحمد لله الصوت بدا يولي. الساعة هذه كما راكم تشوفوا راني في استاد التمامه بين الماتش تاع قطر مع السنغال. Ça va، tu vas bien؟ تحية الجزائر. كيف كيما كل ماتش سيدي علي يجي يحوس على الباطل، ما كانش عندي ticket لهذا الماتش. ماتش بابا المهم فيها خير. ياسين تيفي وطاغي من هنا مع السنغال، محب بجوج والحمد لله.